أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناء لاتين قداسية زنباب نبابات قال أملاخ قدماي نباب قدماي متحف نقس معرف عصرتو شمنتي فقدي عشراك سافقدي سلاسان تشعتن أكاب دمالي إخو نخلهم دك إسرائيل نتوم نبيات طاوت بعالن نابن باك أرميليوس أكبهم إلياس دما نابزولوتي هزبي قريبو كسام عاسيهم نابكلوتي وغن اتحنقسو እግዚአብሔር እንተ ኮይኑ አምላኽ ደድሕሪኡ ሰዓቡ በዓል እንተዳ ኮይኑ አምላኽካ ንኡ ሰዓቡ ብሎም እቶም ህዝቢ ግና ሓንቲ ቃል እኳ ኣይመለሱሉን ሽዑ ኤልያስ ነቶም ህዝቢ ካብ ነቢያት እግዚአብሔር ኣነ በይነይ ተሪፈ ኣለኹ ነቢያት በዓል ግና 450 ሰብ እዮም እምበኣር ክልተ ዝራብዕ ሃቡና እሞ ንሳቶም ሓደ ዝራብዕ ይሕረዩ ቆራሪፆምካ أبل العنجيتي ينبرو حاو جنا أي قدلو أنا دما نتي كلا عايز رابع السنة دي قبل العنجيتي كجبرويه حاو جنا أي أقدلونيه نساتهم بسم بعل أملاخهم يمهللو أنا جنا بسم إجزابير أملاخي كمهلليه أتي بحاوز ملس أملاخكا نسو أملاخ يخون ولهم بزلوتهم هزب دما زياس بغت زربا إيابلو إلياس دما نتوم نبيات بعل نسخاتكم تبزحمو قدم حدا زرابع حريكم السنادو بسم أملاكم كآت مهلولو حاوغنا أيت أقدلو بلوم نساتهم دمانتي زهابو ومزرابع وصدو السناديوم كا وبعل ملاش حبنا النابلو كاب بجحات جميروم كسافر كمعاتي بسم بعل تمهلولو قنا خيدمسي أين برن زملسون أينبرن نتي سرحوا ما سووا دما بسعسعيت النازلولو يزروا نبرو فرقي معات مسكونخا إلياس نسو أملاخ إمو بحساب توحيتو كيهلو ويس ألغيسو ويس غشو كيكون من الباش كأدق إسو كيهلو من تكبر برسي عاويلكم دعا تقدرو إلو ألاغس اللهم عاويلهم دما تقدرو كم تسرعتهم كا دومم كساع الفسس ناكالاتهم بسيافن بخويناتون تفتفوه فرق معات مسحلفه كساعتا مسوئي بالعي سوا الله غزيه كم زعبده يفلفلو نبرو قناخي دمسي اي نبرن زملسون اي نبرن زقلب دما اي نبرن شعو إلياس نخلهم هزبي نواي قربو بلهم وطم هزب دما بزلو نابو قربو نسوخا نتي فريسو زنبر مسوي اكزابيهر حدثو إلياس دما كم كسري نقداد دك ياقوب 12 امني وسده ياقوبتي اكزابيهر اسرائيليلو سميو ايو بتي امان كا نسم اكزابيهر مسوي سرحي ابزرياتي مسوي دما 14 لتر ماي زبزح قدقاد كوعته نتا عنجيتخا صفصفو نتا زرابع قراريص دما عبلالتي عنجيتي أنبرو شعو 400 عترو ماي مليكم عبلالتي زحر المسواتن عبلالتي عنجيتن أفسسلو بلوم كالايكا أفسسلو بلوم كالاي أفسسلو سالسايون أفسسلو بلوم سالساي أفسسلو اتماي أبزريات مسوي وحزي أتقدقاد دما ماي ملي بتا مسوات بالعيز قرب الله جزيه دما نبي إلياس قريبو وغزابيهر أملاخ أبراهام نساقن ياقوبن نسقا أب إسرائيل أملاخ كم زخونكا أناون أقلقلي خامخواني نزو كلو بتزازات كاخم زقبركو لومي أفلد وزوم هزبي إزياتهم كا نسقا غزابيهر أملاخ كم زخونكا ناعتهم دما نباها خمز ملس كايوم انت كفلطوس من لاش هبني وغزابيهر من لاش هبن بلي شعو حوي كاب እግዚአብሔር ወረደ
نتي زحرر مسواتن نتي عنجيتن نتي يامانن نتي حمدن دما بلعو نتي عبد قواز نبري مايون لحاسو بزلوتهم هزبخا نزي مسرعيو بقصهم تدفيهم እግዚአብሔር እዩ አምላኽ እግዚአብሔር እዩ አምላኽ በሉ ካላይ ንባብ ካብ መዝሙር ዳዊት መዝሙር 16 ካብ ፍቅዲ 1 ክሳብ ፍቅዲ 11 ወአምላኽ አባኻ ውከል ኣለኹሞ ሓልወኒ ወእግዚአብሔር ንስኻ ጎይታ ኢኻ ብዘይካኻ ካልእ ሰናይ የብለይን ኣብ ምድሪ ዘለው ቅዱሳን ክቡራን እዮም እቲ ዝዓበየ ሓጎሰይ ድማ ምስኣቶም ምዃን እዩ እቶም ደድሕሪ ካልኦት ኣማልኽቲ ዝጎዩ ኣብ ገዛ ርእሶም መዓት የውርዱ ናይ ደም መስዋዕቲ ክስውኡ ከለው ምስኣቶም ኣይሳተፍን እየ ንኣማልኽቶም ከዓ ኣይሰግድን እየ ንስኻ ወእግዚአብሔር ክፍሊ ርስተይን ጽዋዕ ድሕነተይን ኢኻ ነቲ ብዕጫ ዝበፅሓኒ ክተጽንዖ ኢኻ ኣብ ባህ ዘብል ዕጫ በፂሕኒ ኣረ ጽቡቕ ርስቲ በፂሕኒ ነቲ ዝምዕደኒ እግዚኣብሔር ኣመስግኖ ኣለኹ ብለይቲ እኳ ሕልናይ ይምህረኒ እዩ እግዚአብሔር ኩሉ ሳዕ ምሳይ ከም ዝኾነ እፈልጥ እየ ምሳይ ስለ ዝኾነ ድማ ኣይናወፅን እየ ስለዚ ኣነ ሕጎስ እልልካ እብል ከይፍራህኩ ድማ ክነብር እየ ንስኻ ናብ መቃብር ደርቢኻ ኣይተሓድገንን ኢኻ ቅዱሳንካ እውን ኣብ መቃብር ክብስብስ ኣይትፈቅድን ኢኻ መንገዲ ህይወት ትሕብረኒ ንስኻ ምሳይ ስለ ዝኾንካ ሕጎስ ኣለኹ ንዘለዓለም እውን ባህ ይብለና ኣሎ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 5 ካብ ፍቅዲ 17 ክሳብ ፍቅዲ 19 ንሕጊ ሙሴ ኮነ ነቢያት ክፍጽሞም ደኣ እምበር ክስዕሮም ዝመጻእኩ ኣይምሰልኩም ሰማይን ምድርን ክሳዕ ዝሓልፍ ኩሉ ሕጊ እውን ክሳዕ ዝፍጸም ካብ ሕጊ የውጣ ወይ ሓንቲ ሕንጻጽ ከም ዘይተሓልፍ ብሓቂ እብለኩም ኣለኹ እምበኣሲ ካብ ዘናእሽቱ ትእዛዛት ሓንቲ ዘፍረሰ ከምኡ እውን ንሰብ ዝመሃረ ኣብ መንግስተ ሰማያት ንእሽቶ ክበሃል እዩ እናፈጸመ ዝምህር ግና ኣብ መንግስተ ሰማያት ዓብይ ክበሃል እዩ እዚ ቃል እግዚአብሔር አምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር አምላኽ ተመስገነ ይሁን